وربي شاهد عليا يا المغاربه، كان عندي ولدي كسول ما يقراش، ولا اليوم طيارة في القرايه، الاساتذة حاروا فيه. واللي تنقول له عمك لقجع راه جاي، اي طير في الطياره. ولينا نقولوا له لقجع ادخل للدار بكري، يجي يجري. لان في التلفازات ديالنا كي نحلوا التلفازه لقاو غير لقجع، نطفيوها نشعلوا الراديو لقجع. انا كرشي كانت مريضه، مشيت للسبيطار قلت لها يا مدام ديري لي التلفازه نتفرج بالتلفازه بالخرجه ديال لقجع. يا وليت ندخل اليوتيوب ونرقب غير بلاتي حتى واحد ما يشوفني باش نتفرج في خوتنا المغاربه. يا وليت نتفرج نشوف هذا لقجع شكون هو اللي خوفنا، ركبونا في الدم ديالنا لقجع، على التلفازات كاملين فيها لقجع لقجع. ولينا نسمعوا بلقجع، ولينا حنا على كبرنا ندخلوا بكري لديورنا. يا هذه كارثه. قلت راه نرقب على خوتنا المغاربة نشوفوا شا عندهم، شكون هو هذا القجع اللي راه مخوفنا. لقيت هذا القجع يا يخدم مسكين بلاده وغادي مع الروح الرياضية دياله، يا المشاريع و les affaires ات غاديين، يا الملك ديال المغرب ربي يحفظ لكم يا المغاربه، والله ربي يحفظ لكم ويطول في عمره وربي يشافيه لكم. يا كان ندخل نرقب على محمد السادس ربي يحفظ لكم، يا كنلقاه غير مع les affaires ات والمشاريع، ما كتجبدوناش نتوما كاع في الهضرة كاع. انا وليت مصدوم، وليت نشوف هاد المشاريع منه، الخدمة منه وكل شيء. وهذاك كيقولوا له عندكم ذاك بوريطه، هذاك بوريطه عاوتاني يبان لي الخدمة. انا بقيت نقول مالنا حنا شوف الناس راه غادي ما عمرهم ما جبدونا هادو كاع، وحنايا التلفازه ديالنا لقجع نطفيوها، الراديو لقجع، مشينا للسبيطار لقجع، رقدنا لقجع. وليت النومة شي مرات وليت النومة ونخاف ندير هكا، نخاف نقول. الاخوان كنتمنى تكونوا على خير وبخير. الا شتي الفيديو عجبك ما تنساش دير لايك، اشتراك طبعا الى اول مرة كتشوف القناة وبغيتي تتابعنا دير اشتراك وفعل خاصية الجرس ديما يوصلك الجديد ان شاء الله. شكرا لكم، نتلاقاو في فيديو جديد.